اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد مع اخوكم دايش. عارفه التفرقيه والتمكريب والعالمية كما العاده. عارف الاخوان بلاني خبرت عليكم، ولكن كاينه ظروف الاخوان. راه كنت مشيت في واحد السفر للديار الكوبيه وقعدت تما واحد الشهر ومشاو لي جوج تليفونات، داكشي علاش انقطعت الاخبار. شكرا اخوان كاع الناس اللي سولوا، راه ما كاين حتى شي حاجة اللي كدعي للقلق ولا شي حاجه، راه كلشي مزيان اخوان. اليوم الاخوان جيت بين نتكلم على واحد النقطة اللي مهمة الاخوان، واحد النقطة اللي هي اش كيخلي الانثى في الاطار ديالها وفي الطبيعة ديالها وما كما كنقولوا تيخليها ما كتصرش. اشنا هو واحد العامل الاخوان مهم، انا اللي كان على ما كنشوف وعلى ما حسب التجربة ديالي هو العامل ديال الفقر. مثلا الاخوان، السوق الجنسية في الغرب كتلقى الانثى كتخدم، كتدخل الفلوس، صافي المصفوفه هي المصفوفه مفاليديها مطلعاها، على عكس الدول الفقيرة ولا اللي في طور النمو كتكون الانثى فقيرة، كتكون ديما كدير مجهودات، ديما كتبيت، ديما كتبقى في الحاجه، خصها ديما دير مجهودات باش تعجب هذاك الراجل، لان هي عايشه في الفقر. الا ما جاش واحد الراجل مثلا تزوج بها ولا تصاحب معاه ولا شي حاجة، غتبقى ديما في الفقر. donc الفقر بحال قلتي كتقول الحزقه كتكتف العفاريت، هو راه الحزقه راه كتكتف الانثى الاخوان. ما حد الانثى هذا ما حتى حاجه، rien de personnel الاخوان، باش نكونوا فاهمين. ما حد الانثى فقيرة ما حد راه كدير مجهودات وكتبقى دريويشه وكتبقى ظريفة وكتحاول ديما تزين ودير الماكياج ودير كل شيء وتطرف معاك، هي باش ترضيك انت كرجل عالي القيمة ماشي كشمكار، باش نكونوا فاهمين الاخوان. donc ما حد الانثى تمركزات، ما حد الانثى كتمركز، كتخدم، كتزيد في ال grade، الله يسهل عليها، راه ما حد الاخوان ما كتبقاش محتاجه للراجل، باش نكونوا فاهمين. نعطيك انا اي مقارنة بين السوق الجنسية الغربية مثلا، ما نقارنش انا بكوبا ولا شي حاجه، ما تنبيش الاخوان ندخل في السياسة ولا نهضر في واحد البلاد ولا شي حاجة اللي عندها واحد ال guidelines ديالها. نقول لك مثلا هي السوق الغربية من ديال اوروبا وديال كندا والامريكان، ونهضروا مثلا على سبيل المثال المكسيك ولا كولومبيا ولا الفيليبين ولا شي حاجة اللي فيهم الفقر وفيهم الجمال. الانثى كتبقى ديما دير مجهودات، حيت القيمة السوقية ديال الانثى في كولومبيا ماشي هي القيمة السوقية ديالها في الميريكان. تقدر تلقى كولومبيا ساكنة في الميريكان وكولومبيا ساكنة في كولومبيا، وديك كولومبيا اللي ساكنة في كولومبيا احسن من ديك الكولومبيا اللي في الميريكان، وهذيك المعايير ديال كولومبيا اللي ساكنة في كولومبيا طايحين، واخا هي احسن من الاخرى اللي في الميريكان، ولكن حيت هذيك عايشه في الميريكان وعايشة في مركزية الانثى وعايشة في مجتمع تاع اللي الانثى والله استغفر الله العلي العظيم كتلقى ديما عندها ال value. باش نكونوا فاهمين الاخوان، المجتمعات اللي باقي فيهم الفقر والانثى مازال ما وصلاتش لديك الاستقلالية المادية، راه كتلقاها ديما درويشه وديما كدير لك الخاطر وديما كتبقى على حسب طبيعتها. فاش كتخرج للغرب اللي كيقدسوا المراة كتبين لك، تتكشر على الانياب ديالها، كتبين لك الحقيقة ديالها، باش نكونوا مفاهمين. donc هذا اخوان الناس اللي تيقول لك انا بغيت نجي نهاجر، راه هي تقدر تكون مقوده عليك ولا فقير في بلادك، ولكن راك غتجي تبي تحسن الوضعية الاجتماعيه. ولكن فاش غتدخل السوق الجنسية ما تقولش ليا غادي نهاجر وغنعيش بلا مرا. فاش غتدخل السوق الجنسية الغربية غتلقى اكراهات وتحديات واحد اخرين، باش نكونوا فاهمين. donc الا عندك واحد الامكانية تاع دير مدخول ولا تطلع ال SMV في دولة فقيرة، راه احسن لك الاخوان، راه احسن لك، وعندك اللعبة وعندك ال game وعندك الخبز ديال بعيج وديال حميد وديال رضا وديال دوغلاس، راه غادي تعيش مزيان. وما عمر حتى ديك الاحتماليه ديال التقافز ديال الانثى كطيح، لان الانثى فقيرة ما عندهاش التقافز، تقدر تقافز 22 23، ولكن دير 28 راه ما تقافزش، راه تلقاي شي profil 7 ولا 8 على 10 راه غتبقى تبوس ليه يديه باش يبقى معاها، باش نكونوا فاهمين. حيت كاين الفقر، هي ما خداماش، لا خدامه ب 3000 ولا 4000 درهم صافي ما مركزاش. راه هذا الاخوان هو اللي خصك تفهم هذا العامل، خصك تلعب على هذا العامل. ما حد الانثى راه علاش الانثى كتبغي تمشي لدبي مثلا؟ علاش الانثى كتبغي تمشي لدبي؟ حيت تما القيمة السوقيه، تما كاين الكبد وكاين صحاب الرزة عندهم الفلوس، واخا ماشي كلشي عنده الفلوس، وكاين الكبد. donc هي عندها واحد القيمة سوقيه لاعبه ليها في دوك الدول، كيما انت ما لعباش ليك في دوك الدول اللي فيهم النسويه، باش نكونوا فاهمين. ودوك الدول اللي تلقى المراة خدامه عاطينها patronat وراجل خدام في camion، donc انت ما خدامش ليك هذيك البلاصه، ما خداماش ليك ديك البلاصة اللي فيها الانثى مركزه. هذا الاخوان هو ال message. والبلاصه اللي ما تتقدش دير فيها ال rotation بالثلاثة والربعه والخمسة حتى ال10 الاخوان، خويا، البلاصة ولا الدولة ولا البلاد اللي عايش فيها ما تتقدش دير فيها ال rotation ولا ما تتقدش تجيب حتى جوج ولا وحده، خصك تخويها ولا سير خدم على داك ال SMV، بقى صابر تخدم عليه. نعطيك على سبيل المثال انسل في الميريكان. انسل في الميريكان يقدر يمشي ياكل خبيز في كولومبيا ولا المكسيك ولا شي حاجه، يقدر يمشي يجيب 7 على 10 ولا 8 على ولا 6 على 10 في كولومبيا. انسل في الميريكان، نعطيك على سبيل المثال باش تفهم، باش تكونوا فاهمين الاخوان. واحد 7 على 10 في كولومبيا راه غيمشي للميريكان راه غيولي 4 على 10 ولا 3 على 10، غيولي انسل، باش نكونوا فاهمين الناس، لان الانثى مركزه. rien de personnel الاخوان. المراة كتبغي تمشي للبلاصه اللي عندها فيها الفرص بزاف، donc حتى انت كراجل خصك تمشي للبلاصه اللي عندك فيها الفرص بزاف، البلاصة اللي فيها الفقر، فيها الانثى حازقه، تما فين بغيتي تمشي تعيش العالمية والطبورد، باش نكونوا فاهمين الاخوان. كيما هي عزيز عليها تمشي لدبي وتمشي لجنيف وتمشي لميامي وداك الشيء تفرقيه، سير انت لدوك البلايص اللي تقدر تكون فيهم انت هو ال top وعارف الانينيسه القيمة السوقية ديالها طايحه. صافي، كل تيشوف ال intérêt ديالو، les intérêts ديالو، باش نكونوا فاهمين الاخوان. هي لاعب فيا تمشي لديك البلاصة المفرقعه، وتا انت في لاعب تمشي لديك البلاصة اللي مخرجاك نتايا، اللي تقدر تجيب 20 30 دريه 40 دريه، باش نكونوا فاهمين. donc الاخوان راه الفقر هو العامل اللي تيخلي الانثى ثابته. راه نهار كتخرج لشي دولة مركزه فيها الانثى وبنادم تيبوس الانينيشه هكا يديها وتيعبدا وتيخاف لا تعيط ليه البوليس وداك الشيء، راه ciao bye bye. حتى هي ما صافي، هي تمركزات وما عندها ما دير بالسيكو بيكو. صافي، انت اللي عندك تيستوستيرون، انت اللي عندك تيستوستيرون طالع، انت اللي كتبي دير السيكو بيكو بزاف. ما هي عندها l'œstrogène، testostérone طايح، كتبي دير، كتبي تضربي الهمزه، هي كتبي دير السيكو بيكو الا كان شي همزه، باش نكونوا فاهمين، الا كان شي profil واو. ومن على هادشي الاخوان. donc الاخوان نتمنى ال message يكون مفهوم. كان معكم خوكم بايش عارفه التفرقيع والتمكريب والعالمية كما هذا. الى عجبكم الفيديو اعملوا لينا ال like واشتركوا في القناة وخليو لنا شي تعليق عالمي مفرقع وطلعوا الاخوان.